السلام عليكم البنات، صحاباتي زوينات والبنات الغاليات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم صحة جيدة ونهار جديد وفيديو جديد. ونبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي الحبيب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله غنشارك معكم هذا الروتين، روتين مسائي بناتنا. راه تقريبا غتكون شي 7 العشيه. ايوا ما كنتش البنات، ما ضلاش في الدار نهار كامل ما درت حتى شي حاجه. خاصني ان شاء الله كي قلتوا لي في الفيديو تبقاش تغبري علينا. الله يحفظكم والله يخليكم ليا، كل وحده بالاسم ديالها ودوك التعاليق ديالكم الزوينين. الله يسهل عليكم والله يعطيكم صحتكم والله يطول ليا في عمركم، هلي يخطيكم عليا. ايوا البنات، دابا عندي هذا، جبت مطيشه طيبتها كيف ما كتشوفوا، ها هي في الكوكوت وفي الطنجره. كنت جبتها طيبتها البنات، تقديت البارح وما شاركتش معاكم. مع ملي جيت من السوق مشيت اختي للحمام، صافي حيدت عليا ثاني الحمام ومطيشه طيبتها اليوم في العشية، مع كنت خارجه نقضي واحد الغرض الصباح. المهم مطيشه حنا طيبتها، ودابا غندوز اختي لهاد الثلاجة دايرة ليا السم في قلبي. ان شاء الله غادي نمسحها دغيا البنات، ندوز عليها، راها نقية ولكن غنعاود نمسح دوك الشبيكات وداك الشيء. كنقلي هنايا في الفريت. تغداو قبيلة الدراري، درت تغداو قبيلة الدراري بهاد درت الفريت. يا بنتي ما بقاش لها الفريت، وجيت دابا قالت لك ماما بغيت الفريت، قالت علاش ما خليتش لي حقي؟ وهي نقص باباها قال لها لا، من الاحسن نطيبيه دابا. طيب نقاتو بسلامته، هي اللي صابتو، نقاتو قطعاتو. ها هو البنات، ها نتوما قطعاتو بسلامته هي الراسه، وراه باباها كيشتو دابا بان لكم داز، راه هو اللي مع الزيت ما نقدرش مثلا يخليها الزيت كيقلي لها فيه، حتى هو يلاه جا من الخدمه. هادشي اللي كاين البنات. صافي خوتي، غنشارك معكم هاد الفيديو، كنتمناو تقبلوا لي عليه. الله يحفظكم والله يخليكم ليا، واللي درتو ان شاء الله غنشارككم معكم. وشكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينين، والله العظيم دوك التعاليق كتفرحوني وكتخلوني كنوض نتشجع ونصور اختي لكم فيديو. الله يحفظكم الله يطول ليا في عمركم. اصلا غدا ما غنكونش، والله ما ندير لكم دابا تاني، غدا ما غنكونش في الدار، غنقضي واحد الغرض. اللهم دابا ندير لكم روتين مسائي باش تاني نلوحوا لكم غدا. يلا الله يحفظكم. والبنات اللي واحد الاخت قالت لي تكايسي على صحتك، اختي راه الدار صغير، راه ما كرهتش، راه بعض المرات كيجيني الخمول كنعس واحد 3 ايام ولا 4 ايام كتبقى. انا بناتي ما معلماهمش الشقا، ما نكذبش عليكم، كان بناتي بنات الفشوش فششتهم، فيما كيديروا لي شي حاجة كنقول لهم لا، انا ما كتعجبنيش، انا في هاد القاعدة خايبة، اللي دار لي شي حاجة ما كتعجبنيش. البنات بغاو يشقاو معايا كنقول لهم لا ماشي هكاك، ولكن باهم كيخاصم عليا كيقول لي لا، خاصهم لا داروا الحاجة خاصك تقبلي، زعما ماشي مشكل تشجعيهم. انا كنقول لهم لا سيروا تقعدوا، ماشي هي هذيك، ما كتبردوش ليا قلبي. ايوا داو البنات داو، ما كاينش مازال اسيه، حتى اسيه كانت حتى هي مفشاها الوالدة ومفشاها اختي، ما كانش كتحط يديها في الماء، ولكن ملي ولات قاعدة معايا وداك الشيء وليت نزيدها مسكينه حتى هي الشقة. واصلا في البنات اليوم ما كيبغوش يشقاو اختي، هذا هو البنات اليوم هما هادو، دابا جيل التليفونات وصافي، هادشي اللي كاين. ايوا اختي لما درت الحاجة راسي راه ما كاينش اللي يديرها ليا وما كيبرد لياش شقاهم هما. هذا راه فيا هاد القاعدة هادي، هاد المرض هذا فيا ملي كنت صغيرة في دارنا، والله العظيم كنت البنات كنت في دارنا يوميا الشقا. غنطول لكم في هذا الفيديو بالهضره. كنت الوالد المسكين فيما يجي يقول لي الله يتبعك البلا، عمرني قال لي ما حطيت راسي في شي بلاصة شي سيمانه نكون هو هذاك، نقول 3 ايام 4 ايام نحول الحافة من هنا ندير. كانت الفيترينا، دوك الفيترينات البنات اللي كانوا فيهم تيديروا بكري ديال العود بالدجاج، كانت فيما يقول لي هذيك الفيترينا شي نهار غتشخشخ، شي نهار غتشخشخيها بالتحوال، كنت قاعدة وكنحولها قاعدة هادشي فيا من صغري، هذا ما كان وبقى فيا الان. نتمنى البنات تقبلوا على هذا الفيديو، والله يسهل عليكم والله يحفظكم ويعطيكم صحيحتكم. هي كتشوف فيا، ما كتشوفي فيا لا تجيتي تا وليتي قاعدة معايا هنا في الدار. ملي كنتي قاعدة مع امي ما كنتش كتشقاي، ما كتكذبي، كي خلاتها خالتك قالت لك انا مفشه، كنتي تتي غير التليفونات وصافي، انت كتنبلي ليا بالتليفون، تشري تليفونات كل 6 شهور. كانت كان عندي الزهر البنات ديك الساعة، كان ودابا ملي بديت حادقه بقات عندي الزهر. بحال الزهر عند الله، كان الزهر عنده الزهر كما يسموه الزهر. يلا خوتي قبلوا على هذا الفيديو، كنتمنى يعجبكم. وما تنساونيش من التشجيع ديالكم. ما بقيتش غنقول لكم ما تنساوش، ملي كنقول لكم ديروا لي like ما كديروهاش، ملي ما كنقولهاش صدر بك يسر. والله يحفظكم ليا والله يخليكم ليا، وشكرا لكم بزاف بزاف، الله يسهل عليكم. وهنا البنات درت مطيشه في الكاس ديال المونينكس كيف ما كتشوفوا في هاد العصاره، كنصفي بالصفايه. ما درتش البنات الماء ديالها، هاد الماء انا راني ملي بغيت نسلقها ما درتش الماء، غا غسلتها مزيان بالماء وكبيت لها شوية الخل ورديتها البنات. ملي ساليت درتها في الطنجره ورديتها كتسلق، ما كنديرش لها الماء، كنخليها هي كطيب في ماها صافي. هنايا مع تبارك الله طلقات الماء، ما بغيتش هذاك الماء ديالها صافي. هنايا كنطحن فيها، انا راني كنطحن هنايا وكنتجمع مع مول الدار. صافي كنطحن وكندير في هذيك الصفايه كنصفي. من بعد البنات غنصفيها اختي مزيان من هذيك الزريعه وهذوك الجلود ديالها كيف ما كتشوفوا. والبنات راه كتنفع هاد المطيشه، والله لا كتنفع. عندكم في كسكسو بعض مرات تديروها في الاخر ملي تتبغوا توفيرها الاخرى، كان بعض مرات كنزيدها كنديرها بلا ما كنحتاج هذاك نبقى ندير المحكوك، نجبد مطيشه ونحكها في الطوفار. قلت لكم الطوفار نبقى قلت لكم في كويرات ديال السرديل في الحوت la sauce بحال هكا ديروا لها شوية مع الحوت، شوية الهريسه وشوية القزبر ومعدنوس والكمونه والبزار، والله العظيم الا كتجي زوينة في la sauce، وشوية ديال السكر شوية كتجي زوينة. في les pâtes في اي حاجة، مطيشه البيض فاش ما بغيتوها البنات كتحتاجوها. تبارك الله راه خرجت ليا خير الله. وصافي هنايا البنات غندوز اختي لهاد الثلاجة عشان نعاود ليكم هزه ما هز قلبي هاد الثلاجة البنات. صافي هنايا غتبدا نخرج في الطاجيرات، واخا درت واحد الزبله حتى لاخر الفيديو فيها الطاجيرات اختي الثلاجة خوات. المهم هنا غنخوي الفريغو، غنخوي كلشي. هاد الفريغو راه من شعبان، والله العظيم البنات لا من شعبان ما بقيت غسلته صافي كتاب عليه. وهنا راه مريون راه حالته، شوفوا تما راه مطيشه نيت هذاك اللي عندي لداخل مقطره تما كاين. غضرب لي اختي واحد الشطيبه، ومن بعد انا كررت ودرت واحد المغرف ديال العود، ديك المعلقة ديال العود وكررت. وهنايا في هاد الماء دايرة الخل والماء. وهنايا البنات صافي غادي نشل نرش مزيان على الثلاجة، وغندير حتى لتحت بحال غادي نرقدها ونخليها واحد شوية ونرجع لها نرشها مزيان صافي. وديك الجلدة وكل شيء قلت لكم مطيشه البنات راه كتنفع في les pâtes في كل شيء، فاش ما احتاجيتوها تلقاوها موجودة، غير كتجبدوها واحد شوية قبل ما تستعملوها وتخلوها تطيح وتستعملوها. وهنا اختي درت شوية اوني والخل صافي، وبديت اختي كنحك كيف ما كتشوفوا. اللهم يا مالك الملك، يا من في ملكه مقيم وفي جلاله عظيم وعلى عباده رحيم وبكل شيء عليم. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان والعافية في الأبدان. اللهم فرج همنا ويسر أمرنا واقضي حوائجنا واغفر لنا وارحمنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم امين يا رب العالمين. وكنبغي نشكركم البنات، شكرا لكم البنات جداد اللي دخلوا عند القناة، مرحبا بكم الف مرحبا داركم. كنتمنى البنات القناة ديالي. تعجبكم، والله يسهل عليكم والله يفرحكم. البنات القدام راكم نتوما تاج فوق راسي، اللي بادين معايا من البدايات ديالي، الله يسهل عليكم والله يفرحكم. وشكرا التعاليق ديالكم الزوينين كتفرحوني بهم والله العظيم. ملي كنشوف داك التعاليق الا كنفرح وكنوض اختي نصور لكم فيديو اخر. اي والله يفرحكم والله يعطيكم صحيحتكم. واحد المتتبعه، شكرا لك على التعليق ديالك، الله يحفظك والله يسهل عليك. قالت لي ما جريتيش اختي ال coin وجفيتي تحت منه. والله اختي الا جريناه وجفينا تحت منه، ولكن ما يمكنش ليا غنشارك معكم ولدي ما كيبغيش يبان، وانا كنكون محذوره، كاين شي لقطات ما كان باش نبينهم. صافي جريت والبنات جفيت اختي بالشيته، جريت زعفتو ورديتو، لحقاش انا شي حوايج بزاف البنات كنقصهم في المونتاج ما كنبغيش نبين. بحال هكا ولدي لا داز، شحال من حاجة كندير فيديوهات طوال وكنبعد ما كنقص منهم. هادشي اللي كاين. وولدي ما كيبغيش يبان ليا اختي، والله ما كيبغي يبان في اي حاجة، صور شديت عليه فيها كيقول لك حيديني. هذا هو المشكل، ماشي غير ولدي، راه حتى بناتي بعض المرات ما كيبوش. اسيا المسكينة ما كتبغي تقول والو، ما عندها مشكل. ايوا صافي هادشي اللي كاين اختي، وراني مجريتو جفيت من تحت منه. شكرا لك على التعليق ديالك، والله يحفظكم ليا والله يخليكم ليا كاملين. قال لي كيكتب ليا تعاليق زوينين وكاع اللي كيشجعني. وحده قالت لي مسكينه قناتك زوينة، غا صبري ان شاء الله دابا توصل. داكشي اللي كاين اختي، حنا صابرين حتى يحن سيدي ربي. مش غنديرو هذا المحتوى ديالي انا قليل فاش كيطلع دغيا، قليل فاش كيطلع البنات، لان محتوى نقي وكطلع الشوهه والمعاطيه هي اللي كطلع صافي، والتفاهه هي اللي كطلع. ايوا اش غنديرو، حنا غنصبروا بالفضل ديالكم والتشجيع ديالكم ان شاء الله احنا مستمرين. الله يسهل عليكم والله يفرحكم البنات، الله يحفظكم ليا والله يخليكم ليا. وشكرا لكم بزاف بزاف على التعاليق ديالكم، والله يسهل عليكم والله يعطيكم، شوفوا الله يعطيكم غير صحيحتكم، الصحة هي كلشي، وحق الله لا الصحة هي الاساس. الله العظيم انا لا مشيت للسبيطار وشفت الناس مراض، وشفت عاوتاني مشيت اليوم في هذا النهار هذا اللي فيه الفيديو اللي دخلتي داك المسار الاحمر وشفتي الناس، راه لا اله الا الله، غتقولي راه كلشي الله يستر مريض. الله يشافي الجميع يا ربي، الله يشافي كل مريض والله يشافي الجميع. هذا ما كان اختي اللي طلب الصحة والسلامة، هذا اللي يطلب. ما راه ديري الدار وتعليها وتزيدي وتخليها كي قال هذاك، تفرشي ما عتباش وتزيدي وتخلي، ولا جاتك شي مرضى والله ما تعقلي لا الفراش لا يديك لا يخليك. هذا ما كان اللي يطلب اختي، يطلب الصحة والسلامة صافي، هادشي اللي يطلب الانسان. ايوا اختي هنايا صافي من بعد ما كملت الثلاجة غندوز اختي نغسلت هاد المواعن. هنايا راه كاين غير المواعن ديال الغدا، وهذاك اتاي البرارد راه كان فيهم اتاي عمرناه، عمرناه حتى العشية، باقي والله ما شربت الاتاي لا والو. دزت هاد الكوزينة ودزت هادشي هو الاول، لانني غادي نخرج مع الصباح، غنمشي تاني نقضي واحد الغرض. ايوا غتبقى الخضرة وغتبقى ديك المطيشه تما، قلت نحيدها، اللهم قلت نشقى واخا ما ساليت بكل، ما ساليت حتى الوحدة تاع الليل، قلت ماشي مشكل، ما ساليت حتى الوحدة البنات والله العظيم، ولكن ماشي مشكل، ضروري خاصني نلوح فيديو، لان البنات الزوينات كيقولوا لي مساكن ما تغبريش. هادشي علاش ما طلعتش قناتك، وهاد الشيء متفقه معكم البنات، عندكم الصح. بعض المرات كنقطع 5 شهور، 3 شهور، شهرين، كل مرة واش. اي والله يسر يا ربي والله يجيب لي فيها الخير. اويلي لا عمرني ما قطعت 5 شهور، هذه وقيله كذبت فيها. والله الا 5 شهور لا شهرين، شهر، كل مرة واش، على حسب لقينا البنات. ولكن ان شاء الله كنتمنى التشجيعات ديالكم تستمر باش اختي انا نستمر معكم. الله يحفظكم والله يسهل عليكم. اختي انا راني جا واحد الاخت ثاني قالت لي امينه اختي تكايسي على صحتك، قلت يا اختي اش غنتكايس، قلت اختي اش غنتكايس، غير الدار غير صغيرة وكاين الغالي، كي غندير اختي تنتكايس الغالي. اختي راه كيجبد العينين، راه واحد الفيديو والله لا المرة غنحطو ليكم، ومشيت غير تكيت اختي غفلتني عينيا مخدامه، كانت خدامه وغفلتنا عيني واحد شوية عييت، وتشوفي التروينه اللي لقيتو داير ليا والله العظيم. الله المرة تنحطوه لكم هذا الفيديو تنحطوه تشوفوا، وراكم عارفين ما دايراش انايا البيبان البلاكا لتحت potager. اش غنقول لكم، مشى جبد لي هذيك راه عينيا غيجبدهم ليا عينيا بسلامته الله يحفظه، ولا مشطون بزاف البنات. ايوا اختي هنايا غسلت الماء عندي والثلاجه. شوفوا هنا الكارثة اللي غطرا ليا، لا اله الا الله محمد رسول الله. راه كنقول لكم انا عندي شي كارثة، عندي شي مصيبة عندي في هاد الدار. كنت اختي ما بيا ما عليا، اتتهز طرطقات لي اختي الدجاجة ديال الكوز ديال الثلاجة. والله البنات ما حطيتها بالجهد، حطيتها اختي غير بشوية عليها. وشوف اختي الكارثة وانا معاكم. وهنايا البنات اختي شوفوا الكارثة، ما زلقت ليا، شوفوا طارت ليا من يدي، شفت نحطها يا اختي تشتتات من ايديا. بسم الله الرحمن الرحيم. غسلت هادشي كامل، ها نتوما بلاصة فين دارت ليا. جيت اختي غا ما زلقت ما والو، طرطقات ليا في يديا حق الله العظيم البنات، طرطقات ليا في يديا بوحدها، حطيتها عادي. ها نتوما راه كيبان لكم هذاك محطوط، حطيتها شوفي كيبان لكم محطوط، ها نتوما. وطرطقات ليا البنات في يدي يا اختي، عرفتي طرطقات ليا بحال هكا، يديا دخلوا في بعضياتهم. حفظني الله وجهي، حفظ الله يدي البنات، الدجاج بقى ليا في يدي الحمد لله. شي كنقول لكم البنات انا راه عندي التهراس بزاف في الدار، ما عرفتش اختي هذه والله العظيم البنات ما زلقت ما والو، حطيتها يلا غنخرج يديا ويطرطق ليا اختي في يدي. بسم الله الرحمن الرحيم. هانتو كنوصل للدجاج ديالها، الحمد لله على كل حال. وها انتم البنات والله العظيم جيت حطيتها غير بشوية عليها ودايره معاها البال، وما دايراش جافي اللي كنقولوا يزلق ليا الماعن، ما دايراش. ايوا اختي شنعاود لكم، الحمد لله حمدت الله وشكرته. المهم حفظ الله يديا، حفظ الله داك الدجاج ما طارش ليا على عيني والله العظيم. وهنا اختي راه الفريو كنقول لكم صافي ساليتو نشف كيف ما كتشوفوا، مسحته مزيان ونشف. صافي هنا غندوز اختي للخضره، نبدا نغسل فيها. هنايا فلفله البنات، مشيت واحد السوق كاين في قرية الشمس كيعمر من الحد لحد، عرفتي غزال بحال حد حرارة والله العظيم البنات. زعما اللي ما كتمشيش ليه راه فيه الخضرة رخيصة وزوين. على حسب. المهم انا لقيت الخضرة كلشي داير ليه 4 دراهم، البطاطا 4 دراهم، فلفله، مطيشه. لقيت واحد هو هذا الخضر اللي تقديت عندو داير ليها 120. انا مشيتش عندو ما خديتهاش، مشيت خديت هادي زوينة حلوة كنت جبتها من الكورس، خديتها اختي ب 3 دراهم، زوينة غزاله شلاضه عرفتي كتجي مخيرة. وخديت اختي فلفله بهذا فلفله خديتها ب 4 دراهم، سلاوي 4 دراهم، اللوبيا خديتها ب 120. اللوبيا راكم عارفين ديما اللوبيا كتكون طالعه في الثمن. صافي الحامض هو 4 دراهم، خديت فيه 2 كيلو. انا ما كيخطانيش الحامض في الدار، كنحتاجو البنات الدجاج، كنحتاجو كل بغيت ندير اي حاجة ممكن نلقاه ماشي غير الدجاج. صافي اختي هنايا غسلت كلشي غسلته، وراه الخضرة الاخرى بحال السلاوي وداكشي الاخر ما غسلتوش البنات، رديته بالميكات ديالو خليتها. وصافي البنات هنايا راني ساليت صافي، كل حاجة رديتها لبلاصه. وفي الثلاجة داكشي اللي شديتو اللي ما شديتوش راني لحتو البنات صافي، اللي لايقة شديتها واللي ما لايقاش حيدتها. وهنا ضربت الكوزينة واحد السياقه، كملت كلشي البنات صافي. دابا غادي ندوز البنات، كملتها خجفيتها صافي. هنايا تبارك الله كلشي رديتو كيشعل. عندي هادي واحد الطاجيره كنديرها هنايا حدا الثلاجة حدا ماكينة الصابون، هذيك اللي خليتها دخلتها للطواليت عزكم الله، دخلتها للدوش من بعد ونديرها من بعد ونغسلها في السطاح نرطبها صافي. هنا المعينات هادو خليتهم يتسقطروا حتى نهار الاخر وغنردهم. صافي البنات هنايا تشوفوا ال potager كلشي تبارك الله، راه جفيت حيدت هادوك البرامل وهادوك التشوبينات حيدتهم البنات، وجفيت تحت ال potager كامل. المهم اللي تهرست لي داك الدجاجة مابقاش عندي لقاتها صافي، مابقاش صورت. وهنايا البنات الخضرة ديالي هنا كلشي غسلتها. وكي قلت لكم اللي لقى شديتها واللي ما لقى حيدتها. تما دايرة تما الزبدة، دايرة دوك الكفيفات، وحده دايرة فيها الفروماج، وحده كندير فيها دوك القويلبات ديال الصاد ديال الغالي. وهنا دايرة العطريه، سكينجبير، الخرقوم، كاع العطريه اللي شاطت ليا البنات درتها اختي هنايا، كندير منها في القراعي واللي شاط كندخلو. درت البنات مطيشه دخلتها في داك البلاطو، من بعد غنفرقها. تما دايرة البروكولي، دايرة الحمص في ديك الشبكة، الدجاج، ومن داكشي كامل جامعه تما. لحقاش تما دابا راه الثلاجة ثلاثة الطاجيرات يتهرسوا ليا ديالها، ما عرفتش البنات واش كيتصابوا ولا كنشراو، والله ما عرفت. ايوا صافي الفيديو ديالي وصل النهاية ديالو، كنتمنى يعجبكم. ولا عجبكم البنات ما تنسونيش من التشجيعات ديالكم فضلا وليس امرا. الله يسهل عليكم والله يفرحكم كاملين. المهم هنايا شوفوا راني الخضرة راه كركرتها تما، درت شي على شي صافي البنات. وها نتوما تشوفوا كلشي تبارك الله. عندي تما المخينزه دايرة في هذيك الباب، شفتوها تحت هذيك، ودايره المخينزه ثاني على الصاد صافي تبارك الله. شوفوا هاني راه داك الماء الدجاج كيخليها كتشعل، مسحوا به الثلاجة والماء كاين الصابون، هذا ماء الدجاج البنات الزرق كيردها كتشعل وتبارك الله. صافي جمعتها والله العظيم ما الصبت بقى ليا هكا. عرفتي راه ملي ساليت قلت لهم والله امكم غدا نجي ملي نمشي نقضي الغراضي ونجي نلقاها مرونة، هي تنوري والديكم والله العظيم. صافي تما دايرة البيض، وراه جاب ليا مول الدار بلاطو ديال البيض وباقي وما حيدتوش البنات، باقي ما دخلتوش، بقى برا مع الميده ديال البلاستيك والشبكة اللي دايرة فيها البطاطا ودايره فيها اللي دايرة فيها البطاطا والليمون، ديك الشبكة ديال الخضرة. صافي تبارك الله راه تجمعات. خديتها كتشعل البنات. واش غنديروا؟ تما راه مقدم على مر، والا ما جيتيش اختي تشقاي داكشي راه غيتكركر عليك وغتولي الدنيا خانزه. والكوزينه راكم عارفين ساكن قدرت راه غا صغيرة البنات ما كبيراش. وهذا ما كان اختي راه ما جيتش نشقى ونوض اختي هذا شقيت على راسي، راه الدريات راه ما غاديش يشقاو ليك وما غاديش داكشي اللي بغيتي. ايوا هادشي اللي كاين، نهار نشقاو ونهار نقعدو غنحيدو غير بشوية بشوية، كل مرة نحيدو ركنه وهذا ما كان. يلا البنات هنا غنقول لكم السلام عليكم، الله يحفظكم والله يسهل عليكم، واهم حاجة هي الصحة، الله يخلط لكم صحتكم. مع السلامة الفيديو الجاي.